شيعوني أهل الدنيا شيعوني. واش راك تعمل؟ جابك ربي في الوقت المناسب. شمي شمي. واش نشم؟ شمي، جبدي جبده مليحة. ديريها. انت راكي مشى، انت راكي مدوزنا، كي مدوزنا. انا راني من الصباح انا مبخر الدرجة، الدروج، الشنابر، ما خليت والو. هاد التلفزيون درت له. علاه؟ وما تعرفي كش ما يهضر، كش ما يقول كلام خاطي الطريق. ديري تيلامان، surtout انت لازمك انت. يعني كي شفتك مغلوبه على امرك، وقتاش؟ نهار اللي شفت عمر هكذا كيواسيلك وانت قاعدة تدافعي عليه وتقولي لي هو راجلي وما نخليوش، عرفت باللي شانتاك وباللي راكي ماكله ربعي تاع شعير. زيدي شمي، زيدي زمي، زيدي تنحالك، زيدي. انا عمك ما نخونك انا. ها بدا وجهك ينور، قسيم بالله غير من ضربه واحدة. جبدي مليح يا جبدي، تعلمي تكميه، تعلمي ها الهضرة. شو دوك يتنحالك الضر وكل، قسيم بالله نتولي تشوفي عمرك اللي شفتي ابليس والله العظيم. ها لو كان نزيد لك الكوزينة وين الدوري والله ما نخليها ضربه واحدة. يبو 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 يبو. عمي الدهيمي راه وخرنا اليوم. وايدو ما هناكم الاسمر يا صافي النية يا شيخي وزنبية. واش عمي دهمي؟ درني باربيكيو قبل الاذان. جوز جوز. اسمع كي راك تغني بان لي شغل فضيلة الجزائرية الشيخ النوري. واش تقولني شنو كاين؟ طيب اش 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 فوت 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 فوت. وين فوت؟ انت مبلوكي ال passage بالجهنم نتاعك. فوت فوت فوت. ربي يجي يداوي الحوال الله خو روح. راه فوت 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 فوت. طال غيابو ربي يجيب الشفاء. اخاني راه les pompiers خاني. واش سعيد؟ اسمع. هذا عمي دهمني هذا واقيل جاني الهبال. واش به؟ درني نوافق كي تاع، اسمحني برك الله اخر، نوافق كي تاع ال volcan شاني قادني عاطي ال pompiers. روحي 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 طلعي الطاقة، شوفي كش ما عندي حرق لنا حاجة ولا. إيه بصح السعيد انت راه مهبول لعبك ما تتبعوش. خاني قاني كنت خلطت وقاني كيما واحد دخل في الاخر خرج في الاخر كيما تقول داني تشربك. اي هكذا راه مهبلني انا، تعرف ينوض الصباح بالمشاكل تاعو ويقول لك راني نشم السحور بدا كل يوم هكذا يبخر ويدور. هذا نقول لك هذا خوك n'est pas normal، هذا n'est pas normal. خلاص السعيد خلاص الله يعيشك السعيد نوصيك وصاي، روح تبعوا لي كش ما يعود يدير حاجة وقول لي خاطش انا ما نحبش نروح عنده خاطش يهاوضني وندير له حاجة مش مليحة. حرامات الاخر. واش؟ انا ما كان لا خالي لا ديك لا. واش كاين ثاني؟ خلي كيف ندير لك زفاف؟ لا ماشي زفاف، سبحان الله دير روحك شغل راك حفاف. واش عارف زفاف؟ ايه justement الزفاف سيدي تاع الحفاف يحفف الخبار يبدل يجيبو ماشي ملاوح. معليش اسمع هذه غير بيني بينك السعيد، انا عارفك بلي غير بيناتنا. يعني ندير لك شكم. إيه لا عسوكش ما يدير لنا في العمارات تاعنا هذا ما كان تبعوا لي برك وكاش حاجة بيناتنا هذا تقعد غير بيني بينك. واش بك؟ انت اللي تقول لك يخدمني بيا. معليش السعيد اخي انا اللي demandé. ماشي خالي انا كي تقيسني في الرجولة نتاعي. نعرف هذه تقدر لها السعيد. حروش وما درناش. نعرف ايه خلاص روح السعيد روح عسو خالي برك. سبحان الله قال لك خالك روح عسو شوف. si jamais كش ما يدير لي ديك راح يمرضني هذا العبد هذا. شكون انت؟ منصف. ماكش منصف. انت شكون؟ منصف. ماكش منصف. منصف. انت الشيطان اللي داخل في ال corps تاع منصف. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فين؟ أنت هو أنت ماكش منصف. أنت الشيطان. ماني الشيطان، علاه أنا الدهيمي، أنا الوحيد في العمارة اللي ما سكننيش الشيطان، العمارة كاملة راهي مسكون، علاه راني ندير في الجاوي والبخور، هذا الجاوي والبخور هو اللي يرجع كل واحد لأصله ويخرج الشياطين من الأجسام تاعكم، وهذه السلوكات هذه تاع الشواطن راني حاسها خارجة من الدار تاع عمر الشيطان الكبير راه ركب عمر. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. واني خايف على بنت خويا لازم يركب لها زوج شواطن اخرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شوف بهذا البخور هاي طفات هاي طفات. نحي كلش هذا. لا شوف شد كيما هكذا الجو عندك او حامي دوك نطلع نجيب شوية حجرات ونعاود نجي. هلا عينك هلا عينك الدار هذه فيها شواطن كبار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. شفتوا هذاك الكلب تاع عمر هذا كيسكنوه 10 شواطن وقليل. هاني جاي. راني جاي راني جاي راني جاي راني جاي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. خلي حتى نحي السحر بتاعي. أعوذ بالله أعوذ بالله من بالله. حبل الوصال طال يا سعاد. ربي نقص النية. أعوذ بالله. طافي هذا. عمر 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 عمر، نقيش عنك بريكي ولا شعالة؟ عمر سعاد سوسو سعاد سوسو سعاد سوسو، بحبل ودك يواصلوا سعاد سوسو. مستوكي كلش وديما يبكي. ما كاينش بريكي. فين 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 انا المنصف ماشي جن. فين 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 نبدا فرحان يطلع الجن من الاسنان. سعاد سوسو سعاد سوسو، فين فين فين. والله لو وجع البريكي والله يا عمر راني سارك والله. واش المنصف؟ وش بيك؟ شكون انت؟ المنصف يا منصف وش بيك؟ نوض نوض. وشكون اللي دار لك هكا؟ دار لي هكا الجن اللي ساكن في عمر. اعوذ بالله من الجن. تنجم تكون انت عمر. شكون؟ علاش ديروا براني ديروا لا انايا وقال لك الجن ولا مانيش عارف واش بيه. ما كان لا جن لا والو. اصبر على الاخر، ما عندكش كاش موزنه كاش حاجة. اصبر اسي منصف، ارجوك انا عندك الموس. ارجو السنينات نتاعك ديرني خبش نحيلي كرمش. ارجو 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 والله شدوك مليح على الاخر. شدي مليح. شكون اللي غلق عليك هكذا؟ ارجو نحل بلا بريسان. مراد اللي هو الجن. انا الجن انا اش بيك؟ لا عقل جبد المستاك تقاشر نتاعك بلا عقل. لا بالك نحيزك بالك ندير لك من تحت. ما تخافش ما تخافش رانا هنا. اسمع بالك تمسوه. كيف نخلوه هكذا؟ دبر راسي. دبر راسك. اتنفس اتنفس. شكون دارك هكا؟ قلت لي قلت لك الجن اللي ساكن في مراد اللي يكون نجم يكون مراد اللي هو قاعد مدهمني. جابنا الفاسوخ درنا العمارة قلبني سافر على عافية. صبرني سمحني بركة منصف بلا عقل برك بلا عقل نوضني بلا عقل ما تحكينيش. بلا عقل. اسمع على بالك على دبري يا عمي دهيمي هاو يقول لك كاين les changements تاع les êtres humains. وانا هو انا عمر ولا سفيان ولا اسمع اسمع انت المهم تبت على الشاهد. شي هاد ما ديرليش changement ما يقيسش لا الجن لا سيدي سكري فهمتني؟ دوك ماشي محال انت راك واش مك صوني. لا لا واسمني سفيان انا واسمي صوني. ماشي محال من سفيان دوك نوريلك هو كي دخلوا الشك عم بالو انت ماشي انت. ربطوا نقول لك كيف ربطوا هكا. دوك نقول لك كيف ارجع اصبر برك اصبر. انا نقول لك كيف يديرني عمي دهيمي. اسمع عمي دهيمي هكا كيربطك. مش دهيمي. شكون اللي انا مش المنصف، انا من مدغشقر. يا قال لك مدغشقر راحوا للخيوط. انت ماشي اشقر، انت اسود اسود اسود، انت ماشي من اشقر. قال لي بالبخور بالنفخ. انا نقول لك à peu près كيف يديرهم زعما soi-disant انت ماشي انت. راك تسمعني منصف soi-disant انت ماشي انت. alors يشدك هكا هكذا دار لك هكذا سقسيني انا يا سعيد واش بيك؟ ما فقتنكش عمر ياك؟ شكون عمر؟ دورني ديرني فقاك يا سعيد. سعيد شو تعطيني بغلق ولا ندير لك كيما جيموريمو؟ يا سعيد راك تلعب ولا منك صح؟ اش تاع عمر ça fait longtemps نستنى l'occasion ندير لك هكا سقولي. يا سعيد قلت لك تضرب يا سعيد. انت الجن انت ضربك الجن والله تعالى يا سعيد والله غير قلت لك استنى ارجوك تضربه يرحم والديك يا سعيد. اعطي بغلق اغلق دير بخور. واش بيكم هبلتوا؟ انت عمر انت يا سعيد انا سفيان. دير لك هدا عند راسك دوك يروحوا لك سيدي زكريا après نجيبوا لك نبخروك بالعكريه. روح نام منصف روح نام. يا سعيد خاف عمر انت. يا سعيد خاف ربي واش بيك؟ سعيد، واش كاين؟ واش هرو واش غير الخير؟ واش كاين؟ بالخير الله خير، قريب مات. شكون هذا؟ المنصف. واش به؟ لقيتو طايحني في قاعة دارين حبي لا sachet اسود فيه القرايو نتاعو. وعلاه؟ Après جيت انا درت له الانقاذ. لقيتو مربوط، لقيت الاخر سفيان. سفيان اللي هو مش سفيان اللي هو عمر. دوك نقول لك خلي يديك، normalement هو سفيان. Après ما تحققت كما قلت لي واحد قولني انا نقول لك يبقى هذاك الداخل عمر. درت له croche-pied فمو تراب قاعة، ربطو بحبيله، ضربتو بالسقله وخليته مربوط. ودولا منصف ديني منصف عمي حل منصف منصف يا عمي منصف عمك الله يحميك. سفيان، انا سفيان وش الهضرة هذه روح حكيها البيبيت. سفيان تحسبني باش فايق لكم، انت اكبر شيطان. Déjà انت كمنصف ركبت في ال corps تاع عمر ودوك راح تدخل لي في ال corps تاع سفيان ولد الحاجة. يا عمي خاف ربي، انا سفيان راك تهضر معايا واش بيه؟ وشت نكذب؟ انا نكذب ما نعرفش والله ننفل لكم كيما راكم، خاطرك ما حبيتوش تامنوني كي قلت لكم الشواطن راكبينكم تحسبوني انني غلط. دوك ندير لكم البخور والجو ونخرج لكم واش كاين في كروشكم كامل. يا عمي واش بيك انت ثوري كبير وتهضر هاد الهضرة هذه؟ وشت عمي دهيمي واش بيك؟ سفيان مربوط. وليت تقول لي عمي انت؟ يا نعل الشيطان. انا عمك. سفيان علاه راك ربطو هكذا؟ هذا سفيان، هذا منصف والشيطان ده. وانتاني فوقت لك زعما هكذا كي تحمر ودير شعر مانيش على بالي بلي تاع عمارة. عمارة ولا غير تاع عمارة. لا لا عمي دهيمي يا حتى هنا تيديك عمي دهيمي. يا واش دهيمي؟ لا دهيمي لا والو دهيمي. انا قلت لك الدهيمي اليوم ناظم مهولها ودار لكم كاش حاجة حرابيش، راكم كاع دايخين العمارة كل راهي مهوله. السعيد والله ماني فاهم حاجة، هذاك خويا ونعرفه. بالك مهبول. ما بكري كانت تقول لي هذاك مهور تاع الكبور، يعني مركوب ينقز وحده ويدير المشاكل، ينوض يحرق يلقى حيوان يقتلو، كي تجيه الحالة تاعو ومن بعد 10 ايام 15 jours يكالمي روحو، كي يكالمي روحو حنا نعاودو نريحو normal. خالد دوك ça va ديري comme ça. وانا على بالي حتى يخلص له الدخان تاعو هذاك، راه مع الدخان راه شاعل. خلي دوك حنا نسافوه بشوية، دوك من العشية يتكلم ان شاء الله هكذا. كونوا معايا برك عاونوني، الله غالبه ومحتم عليه واش عندي له مريض. اخانا انا مازالني سعيد بدل. لا راك سعيد، كيفاش ماكش سعيد؟ راك شاك فيك ولا؟ ماشي عندي واحد المحبة عندك، قلت ماشي محال وليت عمي دهيمي دهمني نابس. بالك تولي في بلاصة خويا. جبناك بالجنة ودنا خلق. ما كاش روح ما تقلق من روحك. يا الحاج تو انت الحاج ولا مش الحاج؟ سبحان الله انا الحاج يا سيدي وانت منصف وهذا السعيد. شكيت؟ ماشي خلي des fois والله البنادم القريب نتاعو دار بزاف مشاكل. نوضني برك الله خير سعداء منصف. والله نخاف يعرضني الديمي. ما يحكمكش الديمي، روح ما تخاف منه، ولا الديمي خايفين منه. السعيد بالك ها؟ انا عنده بلا خلا. صح. هيا قدامي. افهم دوك هذايا ينوض الصباح ربي يهول الحياة. المشكلة هو عنده l'autorisation، ياكل وقت ما يحب، يشرب وقت ما يحب، عنده الكارطه تاع المهبل. حنا رانا صايمين ومهبله ودبدبنا سبحان الله. دوك هو يعطش يشرب، حنا رانا حاصلين. اني فوقتك او كنت عمر وقت تعيط على عمر، راك انت هو عمر زعما باش تهفني. انا قسيم نخرج لكم الشواطن اللي راهم راكبينكم كامل. كي انت كي هذا الكلب انت ضيف درنا لك هكذا وليت ركبت لي في الطفل تاع ولد خويا وزعما جاي تهفني دوكا وتقول لي باللي انت دايما سفيان. اسكت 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 زيد هاني نخلطك دوك. زيد قعدت راجل ودخل لي في ال corps تاع البخوش. الا ماشي دوك زوجتك اليوم جايين تلعبوا بيا. هيا تيكاج إلك زريعه كيدات. وعلاه والله وتبات تحرقص ولا تلبس عمر تقعد عمر. تيجي ملوم ما نحبكش، هاو جابك ربي بنتا بالشيطان اللي راه راكبك. كون نزيد نشوف الربعه الاخرى اللي راهم دي الشيطان. اشت سفيان اشت مشيت يا عمي والله نفل لكم كيما راكم حليف. لا لا عمي هبل، نقول لك عمي هبل. بابا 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 ما راسي يسمع. بابا يا لطفي عمر خا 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 على دهيمي واش دار لي؟ واش بنتي ربتكم؟ ربتنا. على بالي على بالي. نحي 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 نحي. نوض وليدي نوض نوض. هو اللي ربطني. اسكر عليك اسكر عليك. وشي هذا؟ هاي هاي نحي خوك، نحي خوك. اخ هاي هاي هو على بالي. نوض نوض نوض، راني عارف ضربتي منين جات. نوض نوض وليدي، نوض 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 نوض، راك خملت، راك الخميره. نوض هادي راه هبني كل واش يقول لي. واش بيه؟ هزي خماج هذو. روحي روحي بنتي، دخلي للدار، روحي روحي، اطلع انت، اطلع اطلع. تحركش ما تحركش ما تحركش. مدها مني، مدها مني. الشت كي نعود نهدر ما تهدروش. والله نصفي العمارة من الخبث والخبائث اللي تدخلوا في اجسام الناس وديرونا المناكير. اسمع مدها مني. والله انا والمنصف والله دني شعبان فيها دخلتني كاع البشر تاع العمارة. البشر راه مخلط d'origine، علاه راني ندير في البخور انا؟ وانا كي فوق كل شواطئ انا خالي دايما خويا. هاني من هو انت؟ خوك الحاج الاخضر. كر انت خويا انت. ها ماكش خويا انت، راك في ال corps تاع خويا زعما كي لابس لي هكذا اللبسه تاع الحاج زعما باش نامنك باللي انت الحاج. لا لا انت راه هو الشيطان الكبير. صح دايما. خلي الشيطان الكبير. اسمع شو تقدر انت هكا. قالت لي نسرين الصباح دهيمي عمي راه ناضي بخر في العمارة، وعلى بالي كي بخرتها الشيطان هذاك بخرتها على ديالكم انتم يا الشواطن الكبار اللي سكنتوا هنا في العمارة. دايمي شوف خويا، شوف هاو تعرف بها انا خويا. شوف شوف شوف. طيارة صفراء حبسي ما تضربيش، يا حبسي ما تضربيش، عندي خوي واحد ودهيمي ميمة ما تظنيش، ما الله ربي رحيم الشهداء. صح صح. هذا رقية جديدة. ايه ماشي رقية. نقول لك طيارة الدربيش. هذه هي طيارة. يعني عرفت دركا باللي هذا ماهوش الدهيمي. ماكش الدهيمي، الدهيمي يا وراك. اربطو. شوف الدهيمي راهو فيك. اربط الشيطان اللي راه في الدهيمي. هاك اربط. اروح خويا، اروح. ساميني ساميني. قلت لي ندير لك الطيارة ما تضربيش، ندير لك ماشي غير طيارة، ندير لك تاع porte-avions تاع هليكوبتير. دوك شوف انا نربطو هذاك الشيطان. شد الساعة، شد نربطو باش ما يزيدش يضرب الشيطان تاع هذه هي الربطه. فتراك علاه راك انت لقيتو، دوك كي نربطو انايا خلي والله ما يزيد يقعد. والله حلوف ما يتحرك. هكذا اقعد هنا تحرك درك. انا هنا نقتلو. شوف مكره فيه، مكره فيه. تهنيت منه هذاك الشيء. الطيارة ضربيش. لا لا تقعد هنا طيارة ضربيش، والله غير طيارة ضربي، بس كنت الشيطان كيما هو وتقعد هنا انت وياه.